الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه ازيكم؟ عاملين ايه؟ معاكم رانيا فؤاد من قناة رانيا تي في. وزي ما انتم شايفين كده ده منظر حوض المواعين. يا جماعة انا عامة ما بسيبش طبعا المواعين بالمنظر ده في الحوض، بس انا سبتهم علشان اعمل لكم الفيديو، عشان تشوفوا معايا قد ايه غسالة الاطباق بترحمك من عذاب يعني. ووقت في واقفة في المطبخ وقتك بيعدي بسرعة منك كده، تلاقي الوقت عدى بس عشان نغسل المواعين. النهاردة هنعمل ريفيو عن غسالة الأطباق بتاعتي. هقول لكم بقى هنرص الأطباق ازاي، الغسالة من جوه عبارة عن ايه، هنستخدم فيها مسحوق ايه. يلا بينا نشوف الفيديو مع بعض. لو ما اشتركتيش في القناة يا ريت تعملي اشتراك ولايك وتعملي شير للفيديو طبعا علشان الكل يستفيد، وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا. بصوا يا جماعه، دي غساله اطباق بتاعتي، انا جايباها وايت بوينت العبد. طبعا انا ما بشترطش بصراحه غساله اطباق معينه او حاجه. في طبعا في السوق اسعار عاليه، في حاجات كتير نزلت. في اريستون، في بيكو، في يعني كذا كذا نوع غسالات. بس انا هنا هعمل فيديو عن استخدام الغساله في حد ذاتها مش انواعها. يعني انا بعتبر دي يعتبر من افضل الحاجات اللي انا لقيتها بالنسبة لحجمها، وفي نفس الوقت كمان بالنسبة لسعرها. دي انا كنت جايباها ب5000 تقريبا من حوالي شهر. زي ما انتم شايفين كده اهو الغسالة اهي من جوه. هي بتبقى رفين، رف كده من فوق ورف من تحت. تمام، بيبقى فيها رشاشات بقى من جوه، فيها اماكن هنا طبعا اهي. بصوا اماكن هنا طبعا للاطباق كده، وده بتاع المعالق، وده بتاع الكوبايات. هنا كمان في رف كده فوق، ده بتاع فناجين القهوة او كوبايات القهوة الصغيرة لو انا عايزة اعمل دورين او عايزة ارص دورين من الكوبايات. طبعا دي 13 فرد. يعني انا طبعا عشان خاطر كنت حابة الغسالة تبقى كبيرة شوية فجبتها 13 فرد. انا يعني انا برجح اكتر الغسالات اللي بتبقى كبيرة، لانها بتاخد معاكي حلل وبتاخد معاكي صواني، بتاخد معاكي قوارب كبيرة. ما تجيبيش الصغيرة. تمام. طيب بنرص بقى الغسالة ازاي؟ يلا بينا بقى نشوف هنرصها ازاي. بصوا يا جماعة، عامة اي غسالة اطباق ايا كان نوعها لازم قبل ما تحطي المواعين فيها بتنضفيها. يعني بتنضفي المواعين الاول قبل ما تحطي المواعين في الغسالة. ليه بقى؟ لان فيها فلتر من تحت. الفلتر ده لو في شوائب نازله كتير من المواعين بتنزل في الفلتر فبتسدلك الغساله. هنا بقى هوريكم ازاي مثلا ممكن نرص الغساله. انا مثلا عندي كوبايه، تمام. الكوبايه انا هنا بحطها، بصوا كده بالعكس. يعني انا الكوبايه عندي اهي بروح قلباها كده لتحت، تمام، لان في رشاشات تحت بتطلع الميه لفوق، فلازم تبقى الكوبايه لتحت كده علشان خاطر تستقبل الميه من تحت. خلاص، ببدا بقى ايه ارص كل الكوبايات بالمنظر ده. تمام كده. عندي بقى مجات، عندي حاجه طبعا بحاول لو في حاجه فيها طفل مثلا شاي زي كده انا بتخلص منه. طبعا انا عندي مصفى في الحوض اصلا، فما فيش اي مشاكل ان انا ادلق في الحوض. لكن الناس اللي ما عندهاش مصفى في الحوض يا ريت تتخلص من الطفل مثلا في الباسكت او كده علشان برضو ما يسدلهاش الحوض. بصوا لسه في عندي كمان اهو مكان جوه اهو. بصوا انا رصيت كميه كوبايات ده في جنب واحد. عندي برضو هنا سلطانيه مثلا بروح رصه، برضو بتاخد نفس فكره الكوبايات انها تكون لتحت. يعني بصوا تبقى باصه لتحت. تمام كده. عشان بس ما اطولش عليكم الفيديو هنبدا مثلا بالاطباق. يعني مثلا انا عندي طبق اهو. بصوا بقى رصه الاطباق بتبقى كده ورا بعضها كده. خلاص، بتعملي واحده وتسيبي مكان وتحطي التاني عشان يبقى عندك واخده الاطباق نفسها واخده. بصوا، او لو عندك المساحه واسعه زي كده، بصي لازم يبقى فيه فراغ ما بين الطبقين بحيث الميه تدخل جوه علشان خاطر تعرف تنظف كويس. تمام.
اهو، واحط كمان ده لقيته مثلا، بصوا عامل ازاي اهو ماشي. بس طبعا ده لسه، بصوا ده كده كله كده عايز يتربى. انا ببدأ بقى ايه، انزل اللي عليه كده الاول قبل ما ادخله في الغسالة. طبعا مش لازم تشطفي بميه، يعني انت ممكن لو عندك مناديل ورق، عندك فرشه فرشه او كده اهو. بصوا الرص اهم حاجه يبقى فيه فراغات ما بين الاطباق علشان تلاقي نتيجه كويسه. طيب ايه تاني؟ نفترض مثلا عندي مثلا هنا سكينه، عندي معلقه اهي. بصوا انا دي بقى بتاعه المعالق وبتاع السكين. طب خدي بالك برضو من حاجه، السكينه هنا لو عاليه انت عندك جوه هنا، بصي كده حاجه كده بتلف، بصي دي لما بتلف وحاجه عاليه هنا ممكن تخبط فيها. فحاولي دايما لما تحطي سكاكين او تحطي حاجات في الغساله تجربي دي الاول كده، تخليها تلف لفه كامله بحيث ان انت تتاكدي ان مفيش حاجه بتعوق الحركه بتاعتها. هكمل بقى رص الغساله خالص وارجع لكم تاني اوريكم انا رصيتها ازاي. بصوا يا جماعه انا هنا خلصت خلاص رص الغساله زي ما انتم شايفين. بصوا خدت كميه اطباق كبيره، وممكن كمان كان ممكن تاخد تاني. المعالق والشوك طبعا اهي كلها اترصت. الجزء الفوقاني بصوا كميه برضو الكوبايات قد ايه، والسلاطين الصغيره، الطاسات بصوا لسه في كمان جوه كمان. بتاخد بجد كميه كبيره جدا. يعني انا بقول لكم انا ما يفرقش معايا النوع قوي، تبقى غاليه قوي، تبقى كذا كذا. اهم حاجه تبقى مساحتها كويسه وفي نفس الوقت سعرها مناسب ليكي. يعني يعني انا مش جايه مثلا اقول لك اختاري ايه وما تختاريش ايه. انا بقول لك ان الغساله في حد ذاتها كفكره مهمه جدا وهتنفعك قوي في المطبخ. هنا كده انا خلاص خلصتها. ببدأ بقى ان انا ادخل زي ما قلت لك. خدي بالك من دي اهي تلف، لازم تلف لفه كامله يا جماعه. ما لفتش يبقى في حاجه مضايقاها. بصوا اهي دي هنا كده اهي معاكسه، فانا بشيلها خالص احطها مثلا بين الاطباق هتتغسل برضه. بس بحاول ان انا ما احطش حاجه تعاكس دي علشان لما تلف معايا ما يبقاش في حاجه ايه مضايقاها. خلاص. وادي الكوبايات اهي زي ما احنا شايفين. طيب بالنسبه للمسحوق، يعني ايه افضل مسحوق لغساله الاطباق؟ طبعا انا جربت نوعين بصراحه، وهوريكي شكل النوعين ايه، وهقولك هنختار ايه فيهم، او انا لما جربت ايه اللي عجبني اكتر. بصوا يا جماعه انا جربت النوعين دول تقريبا افضل انواع لمساحيق مساحيق يعني لغسالات الاطباق. بس بصراحه انا عجبني الفيري اكتر. الفيري هو بيبقى عباره عن كبسوله زي كده زي ما انتم شايفين كده. هي مبتفكش، انت بتحطي الكبسوله كده على بعضها في الغساله بالكيس بتاعها، ما تفكيهاش. فيها الزيت وفيها الملح بتاعها، فيها بقى ريحه بتخلي ريحة المواعين معاكي حلوة جدا جدا وبتلمع. ومش عايزة اقولك نتيجتها روعة بصراحة. ده كيس ب85 جنيه، فيه 24 كبسولة زي دي. في نوع تاني نازل جديد ب85 جنيه برضو بس فيه 18 كبسولة. ده انا لسه مجربتوش علشان انا مستنية اللي عندي يخلص وهشتري طبعا الجديد. في بقى كمان نوع تاني اللي هو الفينش ده. طبعا انا برضو كنت بستخدمه بس ما عجبنيش، يعني هو برضو عبارة عن كبسولة. استنوا هفتحها لكم وتشوفوها من جوه. بصوا يا جماعة اهي انا فتحتها من الكيس. ده شكل الكبسولة بتاعة غسالة الاطباق. اللي جربت الاتنين كده بس ده عجبني اكتر. الفيري احلى بكتير، لمعته حلوة قوي. الفينش هنا حسيته شوية بيدي زفارة كده في ريحة المواعين، ما عجبنيش. فانا لو هنصح تجيبي يبقى تجيبي ده اللي هو الفيري. في كمان نوع اسمه بايوكلينا، ده انا من غير ما اجيبه خالص بس الناس قالت لي لا بلاش يعني، فعشان كده انا ما جبتوش. فانا لو هتشتري مسحوق للغساله يبقى الفيري افضل بكتير من الفينش. هنا يا جماعه في زي درج كده، في اي غساله هتلاقي نفس الدرج ده. انا بحط هنا الكبسوله على بعضها وبقفل الدرج. سمعتي التك كده؟
دي التكه دي يعني خلاص الدرج اتقفل. طبعا لو انت بتجيبي ملح لوحده او زيت لوحده بيبقى اماكنهم هنا، بتحطي الملح والزيت وبتقفلي برضو عليهم. تمام. انا بقى هشغل الغساله وبعد ما تخلص هوريكم المواعين بقت عامله ازاي. بصوا يا جماعه الغساله بعد ما خلصت الكوبايات والسلاطين والحاجه طالعه بتلمع. مش عايزه اقول لكم على يعني نظافه وريحه حلوه جدا، كمان كان بتطلع بخار بعد ما خلصت لانها بتعقم كمان. انا بصراحه بحبها جدا وبحس انها بتريح كتير وبتوفر عليكي وقت كتير جدا في الوقفه في المطبخ. يا ريت لو تقدري تجيبيها لو حتى مقاس صغير. انا بنصح بيها جدا. اي غسالة اطباق بتبقى معاكي في البيت بتسعفك في اي حاجة، في عزومة، في لو عندك اولادك بيستهلكوا كتير كوبايات او اطباق او اي حاجة. طلعت كمان الطباق اهي زي ما انتم شايفين حلوة قوي، بتلمع الشوك والمعالق، ومش عايزة اقول لكم قد ايه بتريح جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا ولو بمعلومة بسيطة منه. غسالة الاطباق انا بحسها حاجة مهمة جدا في البيت، لو قدرتي ان انتي توفري تجيبيها بصراحة هتريحك قوي ان شاء الله. يا ريت لو عجبك الفيديو تعملي سبسكرايب للقناة ولايك وشير للفيديو، وان شاء الله لو في اي تعليق او اي استفسارات يا ريت تسيبوها لي في الكومنتات. وكل سنة وانتم طيبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.